بيض بالبصل والقوارمة كانت ترويقتنا لليوم. غسلت زنود البصل الأخضر، قطعتهم حطيتهم بالمقلاية وعلى نار خفيفة تدبلوا شوي. بس دبلوا البصلات حطيت القوارمة فوق منهم وقلبتهم تأخدت حبة اللحمة لون خفيف. من بعدها ملحت البيض وخفقته وزدته فوق منهم. مثل ما شايفين صرت أخلطه بطريقة دائرية. بالآخر منحط المعلقة كأنه عم نكبسها التكبيس، منرش فلفل أسود، وهيك ترويقتنا صارت جاهزة كتير طيبة.